بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله المحاضره دي هتبقى summary about الكورس اللي احنا عملناه الخاص بالديتا اناليسيز والماشين ليرنينج، وبالتالي هنمر على الستبس اللي احنا مشينا فيها في الكورس، ونحاول ندي brief about each step احنا مشينا فيها. طيب احنا نمبر 1 اتكلمنا عن مفهوم تحليل البيانات، وقلنا ان هو الوصول الى التفاصيل الداخليه واكتشاف الانماط اللي داخل البيانات اللي لا يمكن ان احنا نصل ليها عن طريق الطرق التقليديه او مراجعه البيانات بالعين. وبالتالي ابتدينا نتحرك في اتجاهات مختلفة. طبعا منذ القدم العلماء كان ليهم جهود في كيفية تفسير البيانات، ومن أهم العلوم اللي اشتغلت على هذا الموضوع هو علم الإحصاء. طيب ازاي هيفيدنا علم الإحصاء في عملية تحليل البيانات؟ هنبص نلاقي بقى ان احنا من الستبس اللي احنا مشينا فيها ان احنا نضع آلية لوصف البيانات. طيب كيف نصف البيانات؟ هنا العلماء وضعوا لنا ما يسمى بالديسكريبتيف اناليتكس او الاحصاء الوصفي، ثم الديسبيرجن اناليتكس اللي هي كيف يمكن قياس التشتت او الاختلاف داخل البيانات، ثم كيف يمكن قياس العلاقه بين البيانات وبعضها، ودي الريليشنال ميجرمنتس. طيب بعد كده بقى احنا عايزين برضو احنا وي ار ستيل ان احنا بندرس البيانات، ممكن ندرس ايه تاني غير هذه المقاييس؟ بنبدأ ننتقل لمرحلة أخرى وهي مرحلة الديتا فيجواليزيشن، وهي عرض وتصوير البيانات. طيب في عرض وتصوير البيانات ايه اللي ممكن نكتشفه؟ لو تصورنا كده ان احنا بنضع البيانات جنبا الى جنب، ايه اللي ممكن نكتشفه؟ ممكن نكتشف الكومباريزون بتوين البيانات وبعضها. طيب الكومباريزون ده ممكن يكون بتوين ايه وايه؟ ممكن يكون بتوين ذا سيم اوبجكت وتطوره في مراحل مختلفة. يعني انا بدرس دلوقتي مثلا ايتم بعينه، ستوك ايتم بعينه، انا في اي كوميرس سوليوشن وبدرس ايتم بعينه. طيب ازاي الايتم ده بيتطور عبر الزمان؟ يبقى اذا انا وانا بقيس التطور ممكن اقيسها لنفس الاوبجكت. طب ايه تاني؟ ممكن اقيس هذا الايتم مقارنه بايتم اخر. يبقى الكومباراتيف ريبورتس والكومباراتيف اناليتكس ان انا بقيس الاختلاف بين ذا سيم ايتم او في مراحل مختلفه، او between two different items اللي هو two different classes. وبالتالي في عمليه تصوير وعرض البيانات بيقدر يكتشف لي انماط مختلفه. الحاجه اللي بتكشفها لي ايضا عمليه الداتا فيجواليزيشن ذا ترندز، اتجاه البيانات. هل البيانات وهي بيحصل لها تطور وايفوليوشن هل هي بتتجه للزياده ام للنقصان؟ وده ممكن يسبورت الديسيجن ميكنج في انه لو حاجه الهدف منها انها تكبر وانا شايف ان في الترندز بتاعتها بتقل، يبقى معنى كده ان لازم I should revisit my model. ايه تاني ممكن تبينهولي الداتا فيجواليزيشن؟ احنا زي ما احنا قلنا ان في الريليشنال ميجرمنتس احنا ممكن نقيس العلاقه بين كيانات مختلفه عن طريق الداتا فيجواليزيشن، وده احنا شفناه في الريجريشن مودلز، انه كيفيه ايجاد العلاقه بين الزمن، التطور الزماني مع ايتم بعينه، العلاقه بين الجندر والمشتريات. يبقى انا بحط واحد على اكس وواحد على واي واشوف هل هم في زياده طرديه ولا في تناقص، وبالتالي بستطيع ان انا اوجد العلاقه بين الكيانات المختلفه. بعد كده بنقدر ان احنا ممكن نضع فروض او يتم علينا فرض فروض، حد يفترض فرض معين ولابد علينا ان احنا نجيب عن هذا الفرض، وده اللي بيتم معالجته بالهايبوثيسيس تيستنج. انه في علم الاحصاء الاستدلالي في الانفرنس انه لابد من وجود فرض وحد يتاكد من صحه هذا الفرض، والتاكد من صحه الفروض بيكون عن طريق نماذج احصائيه موضوعه من العلماء، لابد ان احنا نسعى لتحقيقها.
طبعا بنستخدم معادلات وجداول احصائيه بحيث ان احنا نرد على هذه الادعاءات. وبينا انه في احد السنوات في الثانويه العامه كانت نتيجه العينه العشوائيه انه تقريبا كان نسبه اللي نجحوا في العينه العشوائيه يعني حاجه و70% من الطلبه. ولكن هنا بقى الناس اللي دارسه هايبوثيسز قالوا انه البوبيوليشن كله كامل انه نتيجه الثانويه العامه في السنه دي لن تزيد عن كذا. وده طبعا يعني كان ناتج لان هم دارسين يعني ايه هايبوثيسز تيستنج وكيف يمكن الاستدلال على باستخدام العينه للوصول لنتائج للمجتمع ككل. فكان التنبؤ بتاعهم في محله لان هم عارفين انه العينه العشوائيه دي بالانحراف المعياري اللي داخلها ده ممكن يؤدي الى نتائج عامله ازاي. ده كده بالنسبه للانفرنس. بعد كده ابتدينا نتكلم على البيلدينج فوركاستنج مودلز. وبيلدينج فوركاستنج مودلز يعني انا ازاي عن طريق البروسيس الكبيره اللي انا مشيت فيها في الداتا اناليسز ازاي ان انا اقدر اقدم رؤيه للمنشاه من خلالها تستطيع انها ترى المستقبل. يعني ايه اقدم للمنشاه رؤيه انها تستطيع من خلالها رؤيه المستقبل؟ يعني انا ابني لهم فوركاستنج موديل، يعني نموذج للتنبؤ باستخدام البيانات الحاليه، لان انا قدرت ان انا اوجد علاقه بين المتغيرات المختلفه اللي داخل الداتا اللي هي جابتها، وبالتالي الداتا دي بتقول لي ان انت اكوردنج للبرفورمانس ده within your organization انت هتوصل لو انت عايز توصل في سنه 2025 بالمعدل اللي انت ماشي بيه ده يبقى هتبقى الريت بتاعك كذا. مثال مثلا انا عندي المبيعات في 2000 كانت كذا، في 2001 كانت كذا، في 2002 كانت كذا، انا دلوقتي في 2022. طيب البيلدنج فوركاستنج موديل انا اي ويل يوز الداتا في ان انا افوركاست اكوردنج للبرفورمانس بتاع الاورجانيزيشن، لان ده بيعكس الاداء بتاع المؤسسه. وبالتالي هنا انا بقول لمتخذ القرار ان انت المبيعات بتاعتك في 2025 وفق الاداء بتاعك ده it will be كذا، يعني او طبعا باكيوريسي ليفل. هنا متخذ القرار ممكن بقى يستخدم الكلام ده ازاي؟ ممكن يقول ده it will be accepted وبالتالي انا هبقى سعيد ان انا اوصل لكده، او ده will be rejected لان انا كده مش هقدر اكمبيت في الماركت وبالتالي لازم اخد قرارات تاكسلريت ان انا اكسيد او ازود انكريز ماي ريفينيو موديل. وبالتالي هنا تصور السؤال اللي احنا دايما بنطرحه انه احنا مش بنبيلد فوركاستنج موديل للفيوتشر كده جاست فور فان، لا ده عشان نساعد متخذ القرار انه يعدل من ادائه. فتصور كده السؤال اللي احنا بنعمل له فورميوليشن وات اف ان انت بترى المستقبل، يعني ماذا لو انت شايف المستقبل هتعمل ايه؟ هتبدا تاخد اجراءات من اللحظه اللي انت فيها دي عشان تعدل الفيوتشر. وبالتالي building forecasting model هو الثمره اللي مرجوه في النهايه من عمليه الداتا اناليسيس. طبعا التفريق بين علم الداتا اناليسيس والماشين ليرنينج يعني ما فيش ثمره من وراه. احنا وكان ان احنا نقول ان احنا الداتا اناليسيس بينتهي بالماشين ليرنينج مودلز، او ممكن نفرقهم، لكن الريزلت اللي احنا عايزين نقدمها للاورجانيزيشن لازم نقدم ريزلت تبين له انه وفق هذا الاداء انت هتروح فين بالمنشاه. في بيلدينج الماشين ليرنينج مودلز احنا تعرضنا لثلاث انماط من بيلدينج الماشين ليرنينج مودلز. الموديل الاول وهو الريجريشن مودلز، وهو ده المسؤول عن التنبؤ بالقيم الكميه اللي هو زي فوركاستنج الريفينيوز في سنه كذا. وده طبعا استخدمنا له الريجريشن مودلز واتكلمنا على الديفرنت ريجريشن مودلز والاكيوريسي بتاعتها وقد ايه ده بيسبورت الاورجانيزيشن خصوصا في البيانات الكميه اللي هي عايزه تتنبأ بيها، منها المبيعات، منها الاجور، اي حاجه بتعملها فورميوليشن في شكل كمي في شكل فلوس طبعا بنستخدم الريجريشن مودلز.
واستخدمنا طبعا اللينير ريجريشن والديسيجن تري ريجريشن، واستخدمنا السبورت فيكتور ماشين وديفرنت مودلز احنا اتكلمنا عليها ان ديبث في الكورس بتاعنا. فيا ريت الناس اللي ما شافتش الكورس بالحلقات بتاعته الكامله وشافت السورس كود وعملت له انسبكشن بشكل صحيح تو ريفيزيت السيشنز دي، لان هي دي اللي هنستخدمها في الابلكيشن في البرودكتس بتاعتنا ان شاء الله. طيب ده كده كان اول ابروتش في الماشين ليرنينج. الابروتش الثاني وهو كان الكلاسيفيكيشن مودلز، وهي كيف يمكن تصنيف البيانات بتاعتنا لديفرنت كلاسز. مثلا احنا عايزين نصنف العملاء بتوعنا ل 3 كلاسز، فايه اللي هيخلينا، ايه الكلاسيفايرز، ايه الاتريبيوتس اللي ممكن تبقى انبوت ان احنا في النهايه ممكن نكلاسيفاي الكاستمرز دول. مثلا انا دلوقتي في الاي كوميرس سوليوشن، مين من العملاء اللي انا هصنفهم في كلاس A، ومين اللي في كلاس B، ومين اللي في كلاس C. كذلك تعالوا نتكلم في الكلاسيفيكيشن ده بالنسبه برضه للكلاسيفيكيشن وفق الاتريبيوتس اللي هي برضو في النهايه يعني فيها كلاسيفايرز، اللي هي ايه، تصنيفات محدده. طيب تعالوا نتكلم على الكلاسيفيكيشن. ابتدينا نتكلم على الكلاسيفيكيشن بالنسبه للتكست، والكلاسيفيكيشن بالنسبه للتكست يعني سو سنسيتيف. ليه؟ لانه التكست هو الاصعب في عمل كلاسيفيكيشن ليه. فابتدينا نتكلم انه ازاي ان احنا نعمل كلاسيفيكيشن للتكست، وده ما يسمى بالسنتمنت اناليسيس، او يعني احنا بنقيس المشاعر او واتس بيهايند التكست ده، ان هو بيتكلم عن ايه. وفي كلاسيفيكيشن للتكست ابتدينا نتكلم على طب هو ازاي التكست ده بيتحول لنيوميريك فاليوز بحيث انها يعني تو بي كلاسيفايد ليتر. فاتكلمنا عن انه الكلاسيفيكيشن للتكست هو يعني ممكن يكون مشتق من عمليه البحث في المعجم عند المسلمين، وانه بيكون بالبحث عن الكلمات اللي بيقل دورانها within الكونتكست. وهي دي ادق الاساليب في السنتمنت اناليسيس او التكست كلاسيفيكيشن. فهنا بيتعمل فيكتورايزيشن، بنحول بقى الكلمه دي لفيكتورز بحيث انه هي دي اللي تبقى انبوت للكلاسيفاير ليتر. طيب ده ممكن يعني متخيلين ده ممكن يوصلنا لفين؟ ممكن يوصلنا ان احنا نعرف لو احنا في محكمه، ان احنا نعرف المحضر اللي بيتسلم ده ممكن يتم توجيهه لاي محكمه. طيب لو احنا بنتكلم عن كتاب، ممكن نعرف كل كاتب من خلال الكلام اللي هو بيكتبه انه هو ده بيكتب في سياسه ولا بيكتب في ادب ولا بيكتب في رياضه. طيب ممكن يتم استخدامه امنيا ازاي؟ ممكن يتم استخدامه امنيا من الجهات الامنيه انها تعمل كلاسيفيكيشن موديل للمجرمين اللي بيتم التحقيق معاهم، تعرف انتماءاتهم. يعني لو انا عايز ان اعرف ان فلان بينتمي لاتجاه كذا، فلان بينتمي لاتجاه كذا، فلان بينتمي لاتجاه كذا، فلان بينتمي للفكر الفلاني، هاو تو كلاسيفاي ده عن طريق الناراتيفز او الكلمات بقى اللي بيقل دورانها within الكونتكست. فبناخد الموديل ده ونديه للسنتمنت اناليسيس موديل، الكلاسيفيكيشن موديل للتكست كلاسيفيكيشن، وهو ده اللي بيقول لنا، وطبعا بيبقى باكيورسي ليفل. وبالتالي احنا اتكلمنا كده على الكلاسيفايرز بالنسبه للفاليوز اللي هي ممكن تكون نيوميريك، وبالنسبه للفاليوز اللي ممكن تكون تكست اللي هي السنتمنت اناليسيس. المستوى الثالث اللي احنا اتكلمنا فيه في الماشين ليرنينج مودلز وهو الكلاسترنج، وهو المودلز اللي فاتت يعني كانت ليبلد مودلز، يعني انا عندي في النهايه ريفرنس للاوتبوت شكله عامل ازاي. يعني انا في الموديل الاولاني بتاع الريجريشن كان عندي ان في سنه 2000 قدامها فاليو بتاعت الريفينيو، كان عندي في 2001 قدامها فاليو للريفينيو، فانا هنا كان عندي ليبلد موديل، يبقى كان عندي كولوم للسنه وعندي كولوم للير. طيب في الموديل الثاني بتاع الكلاسيفيكيشن انا كان عندي انه العميل ده كنت مصنفه ايه والعميل ده مصنفه بي. لما هيجي لي يبقى انا كده عندي الاتريبيوت اللي هو بتاع العميل وعندي الكلاسيفيكيشن بتاعه.
طيب كل عميل هيجيني بعد كده انا هبني ماي انتليجنت موديل انه يديتكت بيانات العميل دي، الاتريبيوتس المختلفه بتاعت العميل، ويقول لي هو ده هصنفه تبع كلاس A ولا كلاس B ولا كلاس C. طيب بالنسبه للكلاسترنج بقى، هنا ده اسمه unlabeled موديل. ليه؟ لانه انا هصنف البيانات وفق الداتا الخاصه بيها. يعني انا ما عنديش التصنيف اللي بيقول لي انه العميل ده تبع كلاس ايه، لا انا عندي بيانات للعميل، عندي مبيعات العملاء فقط، لكن انا ما صنفتوش. وبالتالي هنا طيب في تصنيفه بقى انا عايز اصنفهم كام فئه، فانا اللي بحدد الكي دي اللي هي النمبر اوف الكاستمرز بتوعي اللي انا عايز اصنفهم في within my model. فانا هقول ايه ان انا عايز اصنف الكاستمرز بتوعي لفئتين، فانا اللي هدي للموديل بتاعي ان هم فئتين، فهو يبدا يصنف لي الموديل الداتا بتاعتي ل تو كلاسترز. وهنا هيظهر بقى مفهوم الكلاستر اللي هي الوحده متسقه من البيانات. طب وات اف ان هم 3، فهيبدا يبين لي، هيبدا يبني لي الموديل بتاعي ان هم 3، ويبني لي 3 كلاسترز، وكل واحد منهم بيتمحور حوالين السنترويد اللي هو ايه السنتر بوينت اللي انا ابدا ان انا اتحرك يعني من خلالها. دي كده بريفلي البروسيس اللي احنا مرينا بيها. يتم تكليل كل هذه البروسيس بما يسمى الستوري تيلينج بروسيس. والستوري تيلينج بروسيس يعني كان بي كونسيدرد هي الفاينل ديليفربل للمانجمنت، في حين ان بقى المودلز اللي احنا بنيناها سواء داتا اناليتكس مودلز او ماشين ليرنينج مودلز تو بي ديبلويد في النهايه مع التكنيكال تيم، ده كده التكنيكال ديليفربل. اما لو انا جيت اكوميونيكيت ماي فاينل بروسيس ريزلتس للبيرز او للاذرز، ات ويل بي ثرو الستوري تيلينج بروسيس. والستوري تيلينج هي ديفرنت ستوري. زي ما احنا عملنا منشننج في الستوري تيلينج، احنا طبقنا الستوري تيلينج على الاكسل، وطبقنا الستوري تيلينج على البايثون، وطبقنا الستوري تيلينج على الفلوريش. وزي ما احنا شفنا ان فلوريش يعني اي كان كونسيدر فلوريش هي نمبر 1 في الستوري تيلينج والداتا فيجواليزيشن، as انها يعني have unlimited levels of unlimited number of graphs، يعني والديبلويمنت بتاعها في منتهى السهوله، وبالتالي الريتش بتاعها في الاوتبوت you can communicate it easily، يعني بخلاف التولز الاخرى. الستوري تيلينج بروسيس احنا بنتكلم عن ان انت يعني you are telling the story، بتروي القصه اللي تمت، هو ايه اللي كان بيتم. وادينا مثال انه هو انت في معمل التحاليل، انت الارقام اللي بتجيلك في النهايه انت بتحتاج الريبورت. هو ايه الريبورت؟ هو اللي بيفورم الريزلتس دي، الكوانتيتيف ميجرمنتس اللي انت عملتها دي بتوصلك لايه. فانت بتارجت الاودينس بتوعك بان انت بتقول لهم هي ايه البيانات دي بتدور حوالين ايه والميننج بتاعها ايه. وادينا مثال مثلا انه لو احنا بنقول ان الافريج سالري في الاورجانيزيشن 3500، ده بيindicate وات للتوب مانجمنت؟ لا، مش within with the absence of الكونتكست، احنا كده ما قدمناش حاجه. يبقى لازم نريفرنس الكلام ده ونترجمه لشكل مفهوم للمانجمنت اللي احنا بنعرض لها الكلام ده. فممكن نقول ان اقل من 60% من الموظفين مرتبهم يقل عن الافريج سالري. هنا الفاليوز ليها مينينج، وبتدل على ان احنا طلعنا الافريج ده عشان نستخدمه في حاجه، وبالتالي احنا التارجت اودينس بتاعنا انتفع بالمعلومات اللي احنا اخرجناها. فجهودنا كلها لازم تكون موجهه. يعني احنا مش بنقيس السنترال تندنسي ميجرمنتس اللي هي في الديسكريبتيف اناليتكس، مش بنقيس الديسبيرجن، مش بنقيس الريليشنال ميجرز، مش بنقيس الريجريشن ونعمل فوركاستنج عشان حاجه في النهايه مش هتخدم التوب مانجمنت في حاجه. وبالتالي احنا الكلام اللي احنا بنتكلم فيه ده هي مجموعه من الادوات اللي بنخدم بيها المنشاه، بنيوتيلايز ات
في المكان والسياق المناسب. اذا احنا كده كل الميجرمنتس اللي احنا استخدمناها دي should be utilized، لكن مش معناها ان احنا بنستخدمها كلها. يبقى الكونتكست هو اللي بيحكمك ان انت تطبق ايه وما تطبقش ايه. ده كده كان يعني overview about السيشنز كامله، بحيث ان الناس اللي كان يعني عندها تساؤلات ازاي ان احنا نقدر نربط كل المودلز دي ببعضها، بتكون السيشن دي اجابه عليهم. طبعا يعني عايز اوضح في النهايه انه عمليه البري بروسيسنج، داتا بري بروسيسنج، احنا اتكلمنا فيها ان ديبث، وازاي ان انت لو عندك مشكلات في الداتا احنا ازاي نصلحها. لو عندي ميسنج داتا، هل انا لازم استعوضها ولا ممكن استنتجها؟ طب لو انا استنتجها بايه؟ استنتجها بالافريج ولا استنتجها بالميديان، ولا ابني لها ريجريشن موديل؟ وبالتالي هنا الريجريشن موديل، الريجريشن موديلز او الفوركاستنج موديلز في الماشين ليرنينج انا استخدمتها في الداتا اناليسيس موديلز، عشان الناس اللي بتحاول تنفي العلاقه بين الماشين ليرنينج وبين الداتا اناليسيس. فانا في الداتا بري بروسيسنج استخدمت حاجه ادفانسد اللي هي في الماشين ليرنينج. طبعا الداتا لو جايه لي من تكنيكال تيم، التكنيكال تيم هو وهو بيعمل داتا اركتكتشر مودلز، هو كان عامل حساب التيبلز والريليشنز اللي بينها، والبرايمري كي والفورين كي والكونسترينتس والدومينز بتاعه الداتا، وبالتالي شغلي في الداتا بري بروسيسنج هيكون قليل جدا. فاتمنى يكون البايب لاين اللي انا بمشي فيه يكون واضح للجميع. وان شاء الله الناس اللي عندها اي اسئله في المحاضرات يا ريت يبعتوا اسئله اندر ايتش فيديو، والبوينت اللي عندهم اسئله فيها يمنشنوا عليها. متشكر جدا وبالتوفيق.